السلام عليكم الدراري، نهار جديد، مرحبا بكم في شارلي. اليوم ان شاء الله غنتكلموا عن التين. تعرفوا التين تيلبسوا الدراري basic ديال style اللي تيلبسوا الدراري، كل دري stylish، كل شاب stylish مهندم تيلبس مزيان، تيكون عنده التين، اما تين زرق اما كحل اما gris. ضروري خص يكون عندك. لما كانش عندك سير دابا انفستي ليا في شي ثلاث تينات من هاد النوع، حيت ضروري اصلا التين زرق تحتاجو في الصيف، والكحل وال gris. انت تعرفوا في الشارع، في تكون غادي في الشارع، تنشوف شي دراري cute، تنشوف شي دراري زوينين بوكسين، ولكن لابسين التين، ما دايرين شي اخطاء في التين. الخطأ الأول هو slim jean، هو skinny jean ولا تين مزير بزاف. تتلقى عنده ديك اللور بحال هكا، عارفين بحال اللور تتكون ما عطيش واحد ال look زوين. تتلقاه نسوي بزاف من اللور ديالو، من ناحية ديال الجيوب اللور، تيكون شوية مأنت شوية. ثاني حاجة هو الصمتة. الصمتة، الا كان عندك شي سروال كان تيجيك داك مزيان وبغيتي تمشي تشري، حاول داك السروال هو اللي تعبر عليه، داك السروال هو اللي تقيس عليه، وهداك السروال هو اللي تمشي تعبر عليه. حيت الا شريتي سروال قصير غادي يزير لك على الشنطة، ولا شريتي سروال كبير لك على الشنطة غدير ليه الشنطة، غتولي فضيحة، غتولي كارثة تما واقعة. ومن الافضل كما قلت انك تاخذ واحد السروال كان تيجيك مزيان في الشنطه، تمشي تاخذ عليه. راك عارفين الطايات ديال المغرب تيتراوح ما بين 31 34. ثالث حاجة هو كان السروال طويل بزاف، حاول تمشي عند الخياط يخيطوا لك على الصباط، ما يخيطوش لك على البالغين. الا خيطوا لك على البالغين، ما تبغي تنزل، ما تبغي تهبط السروال على الصباط، ما غاديش يهبط، غادي شويه. اما قصير ما غاديش مزيان. من الافضل تمشي عند الخياط. كان طويل بزاف قصر. ورابع حاجة هي الا كان السروال مزير، حاول تبعد على ال skinny. ال skinny la mode دابا ديال ال skinny ما بقاش لاعب. كان واحد الوقت لعب، دابا ما بقاش لاعب بزاف على اختلاف الظروف، ولكن تيبقى شي وحدين باقي تيجي معاهم skinny، وباقي شي ماركات يخرجوا skinny بحال قريب لل fit، فهمتي؟ كاين skinny وكاين fit وكاين طايات، كاين انواع اخرين. بس وخامس حاجة هو انك الا بغيتي تاخذ تين مزيان، بغيتي تاخذ يكون فيه معاك مزيان، حاول اللور ديما يكون ما مزير ما واسعش بزاف. وفي الهبطه ديال الفخاد تحاول تشدو واحد الانش بحال ما كان بغيتي تختار السروال، حيت الا كان مزير بزاف بغيتي تجلس، بغيتي دير شي حاجه، ما يكون شوية flexibilité، ضروري شوية شي. وما تحاولش اذا كان السروال واسع من التحت ما تحاولش تنقصو بزاف، يرجع شوية féminin.